عليكم شنو؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم فيديو في عنوان الحلقة: كيف تحول متجر بلاي إلى متجر أمريكي. طبعا راح نتبع الخطوات التالية إن شاء الله. عن طريق برنامج اسمه سايفون. هذا البرنامج سايفون. شوف روعة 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 والله روعة، حتى كلاش حدثي. أريد أجاوب هنا. روعة، حيحول قوقل بلاي أمريكي ولا تخافون. أنصحكم بتنزيل البرنامج، اسمه بس اكتب سايفون. خلنا نرجع شوف، بس اكتب سايفون. يعني ايش تكتب؟ بس سايفون سايفون سايفون. هذا طلع. ندوس له تثبيت، ان شاء الله راح يثبت هسه بسرعة، لأن انا منزله قبل، بس راح يثبت، انتظروني. يثبت، جاري التثبيت. والله أنصحكم بتسجيله. منزل ندوس عليه، هذا هو موافق. في الاعدادات خلينا نحول لأمريكي. هاي الولايات المتحدة الأمريكية. هذا جاي ينضبط. شو نسوي؟ نرجع نطب عليه الضبط. نطب على مدير التطبيقات، الملفات المحملة. هذا شو نسوي له؟ مسح التخزين المؤقت، مسح البيانات، سيتم حذف جميع البيانات التطبيق بشكل دائم. موافق. نرجع ندوس وين على البرنامج سايفون سايفون سايفون. شو نسوي له؟ ابدأ. ندوس له، راح يطلع مفتاح فوق سقف، راح يطلع مفتاح هنا. طلع، يا الله. ننتظره شوية، نخرج. وين سوق بلاي؟ سوق بلاي والله مضمون 100% مضمون، مو عبالكم اكذب عليكم، هاي 100%. دخلت له، 100% مضمون. قبول. تحول إلى موبو أمريكي. شوف بدء استخدام. هنا شوف نكتب كلاش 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 بألعاب خرافية كلها بمجانا. شوف طلعت لنا كلاش. طلعت لنا كلاش، طلعت لنا ايه هاي قتالية ملحمية مال جديد. قم بتشغيل تحديث مليء بمحتوى تماما. تنزيلات 100 مليون. التحديث الودي موديل زمن الحفاظ على الجيش، قوة التنين صغير وعامل الأنجم سحر عنصر السحر الاستخدام. إذا تقولون كذب خلنا نطبع على كلاش. سايفون. ولا تنسون اللايك والاشتراك في قناتي اسمها منتظر محمد. إلى اللقاء، نراكم في الفيديوهات القادمة. مع تحياتي منتظر محمد غانم. إلى اللقاء.